السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين شريف بيضاوي، حياكم الله جميعا. تحياتي لخواتاتي وخوتي بنات جوادي ولاد جوادي، متابعين الزاوية البيضاوية داخل المغرب وخارج المغرب. الله يسهل عليكم ويفرحكم. اللهم احفظ احبابي المؤمنين والمسلمين، وارحم امواتنا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. احبابي يهودي المغاربه، يهود امازيغ الشرفه، يهود سوس، لا اله الا الله. كانوا الحواريون الانصار، الحواريون الانصار هم عاشوا في زمن سيدنا عيسى، هما اللي كانوا الصحابة المغاربة ديال سيدنا عيسى. كانوا الصحابة المغاربة من الحواريون ديال سيدنا عيسى، اجدادي الله يواليهم برحمة الله. من بعد جات اليهوديه، نزلات ديانة اليهودية فيها اجداد ديالي تا هما، لانهم كان قبائل اجدادنا، كانوا قبائل مغاربة دزنا من جميع الديانات. اجداد ديالي عرق ديالنا لازم جميع الديانات، من الحواري والانصار، من جاهدوا في سبيل الله، يهودية رجال الدين، يعني كان جداداتي وكانوا يهوديات، كانوا في البركة. دابا كان زمان كتسمعوا اليهوديات كان عندهم التباطيل والبركه، كانوا تيخدموا هما جداداتنا. من بعد البركة في الاسلام، حيت الجواد سلموا. دابا الجواد يهود مسلم ويهود اللي كانوا في المغرب سلموا الجواد، وكاينين المؤمنون من اليهود، وكاينين النصارى مؤمنون، هادو من احباب من الجن. يعني عمار دابا ملي كندويو على الانس كندويو بشكل اخر، وملي كندويو على الجن فباقي معمرين ارض الجن المؤمنون، يعني نقولوا نصارى ويهود ومسلمون، كيتسمعوا كاملين تيتسموا مؤمنون. قبائل الجن في المغرب المؤمنة، وقبائل الجن المسلمة. يعني الجن كاين الجن المغربي، هذا ملي كذا التباطيل ديالي ديال الجن المغربي. وملي كنخدم مع الناس في الخليج، الناس كنخدم معاهم سواعده وخليجيين بصفة عامة، ملي كنخدم مع رجاله ومع عيالاتهم في التباطيل اللي ساحرين ليهم مغربيات وساحرين ليهم مغاربة، كنخدموا معاهم تباطيل. كيسكنوا في الجزيرة العربية، كاين الجن ديال الجزيرة العربية اخواننا حفظهم الله واكرمهم. كاينه طقوس كتخدم، كاينه طقوس كتخدم، كاينين اسرار وكاينين كتبه، وكاين الجن العربي ديال الجزيرة العربية والجن المغربي. الجن المغربي، لا اله الا الله. الله يفاجئ عليكم، الله يحفظكم، الله يشوف من حالكم. ايوا هذا هو حالنا وحنا مواليه. اللي كيبغي يتواصل معنا عند التباطيل يدخل عندنا الخاص. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.